بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انا توقعت ان المغرب هتفوز على مصر، لكن لم اتخيل تكون هذه ال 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 الخسارة فضيحة عالمية، فضيحة سيسطرها التاريخ في جبين مصر كده، ان منتخب المغرب فاز على منتخب مصر الأولمبي في أولمبياد باريس 2024 6-0 على المركز الثالث والرابع. زي ما ذكرت قبل كده إن هناك أسباب سابقة وفي حاجات كتير جدا لابد يكون هناك وقفة جادة. حرقة الدم اللي حصلت النهاردة للغالبية العظمى من جماهير مصر، الحقيقة لو الموضوع مرر الكرام هيبقى فيه إشكالية كبيرة. سخرية القدر إن النهاردة منذ 3-4 سنة دلوقتي بقيت في فجر يوم الأربع، فجر يوم الجمعة 9 أغسطس 2024. يمكن لحد ما تمالكت نفسي في حالة ذهول أقول ده حقيقي الماتش يخلص، بأن كنا نتمنى الماتش يخلص خلاص كفاية الوضع باين. في نفس اليوم اللي حصلت الفضيحة العالمية لمنتخب مصر الأولمبي من شقيقه المغربي ويتهزم 6-0، الأهلي خد الدوري. الأهلي خد الدوري، دولة بتحمي نادي وتدمر سمعة دولتها، ودولة المغرب بتبني وتخطط بشكل موضوعي لحد ما منتخبها خد البرونزية في أول مرة يوصل للمربع الذهبي فحصل على البرونزية. بانت إن نانيس والأهلي هودوهم بقى يصيفوا التاريخ انتوا عملتوه 44 دوري في نفس اليوم اللي تسطر العار للكرة المصرية. كل دي معروف العوامل والمنظومة الفاسدة اللي بسببها مات أحمد رفعت وناس محمية وواجهة اجتماعية وتموت وتدمر، وهنا نادي يتحمي ويتدمر تاريخ مصر. فالحقيقة في وضع كده أنا لحد الآن عمال أقول أنا بحلم الناس دي بأي نوعية ينتموا لأي، هل معقولة ينتموا للمصريين؟ المسؤولين دول ينتموا للمصريين ولا نوع من أنواع السيطرة اللي جات لنا كده يعني؟ لكن هقول إيه، لو مش هيتخذ قرار وكله يتحاسب هبقى اعتبرها دي منهج لتدمير سمعة مصر. أتمنى المسؤولين في مصر أصحاب القرار يعملوا تحقيق شامل وما يطلعوش كبش فدا شوية ناس تافهة، لا، أما يبقى في هناك حساب عسير ويتنظم بنظام عدالة. الغي الأهل ده، خلي العدالة هي اللي تحكم وخلي مصلحة مصر هي الأول. كله لا شيء قصاد مصلحة مصر. عاوزين نقلب المعوج ونرجعه عدل تاني. أتمنى صوتي يوصل لأصحاب القرار ويقيموا الكلام ويقول لك لا، لابد نكون يعني نتخذ قرارات حازمة ونحط نقطة وبداية سطر جديد لتاريخ مصر، لأن تاريخ مصر تشويهه مش بالسهل. أنا هتنقل لجزئية مهمة جدا. أنا كنت أقول أرفع القبعة لميكالي اللي هو المدرب البرازيلي لمنتخب مصر، لأنه زي ما احنا بنقول بالطريقة المصرية بيغزل برجله حمار، يعني ما عندوش الإمكانيات وحاجة زي كده، ووصل أول مجموعة على منتخب أسبانيا
وخرج باراجواي واحرج فرنسا، كل ده شيء جميل جدا. لكن النهارده انا احمله نتيجه المباراه. انا يمكن في الفيديو السابق اما انتقدت اللي حصل لمصر وانتقدت الاهلي والمسؤولين اللي بيحموا الاهلي وكده، لان ما وفروش اللعيبه. يعني اشوف المغرب كل اللعيبه متوفره في اكبر الانديه في العالم، وحكيم وكل المنتخبات نفس الموضوع الا منتخب مصر. ويا ريت زي ما بنقول عليه نادي يعني ذو قيمه عالميه، مثلا نقول هو بيقول لا بيقول حق دي مش اجنده دوليه، لكن انت نادي تملكه الدوله فرفض اللي هو يقدم وبياخد بطولات زي ما انا ذكرت الطريقه بتاعتي. لكن انا هرجع لفكره ميكالي. في حاجه اسمها تشخيص، تخطيط، خصوصيه المنافس، خصوصيه امكانياتي. انت لعبت ماتشين اكسترا تايم ففي اجهاد رهيب، انت الدكه بتاعتك ملغيه، ما فيش عندك دكه، انت نجومك في ناس مطروده، في ناس مصابه. ويمكن زيزو اول 10 دقائق كان بيلعب وكان منتخب مصر يمكن ضاغط على المغرب لحد ما حصلت له الاصابه من اجهاد سابق وحاجات زي كده وطلع. فالبديل مش على نفس المستوى. البديل الباك اللي اسمه محمد طارق ده المفروض انا مش عارف تم اختياره ازاي. فيا ميكالي ازاي تلعب بنفس الطريقه منذ بدايه الدوره لاخرها؟ انت على اي اساس عامل الجيم مفتوح؟ انا ممكن اقول لك لابد تعمل الجيم مفتوح لو كل نجومك موجودين، حتى لو ما افترضناش اللي فيه دكه جيده بره. وفي نفس الوقت عندك راحه، ما لعبتش ماتشين اكسترا تايم لانك المغرب قويه، لياقتها عاليه. المغرب كانت عامله حساب مصر. انا متاكد الذهول للمصريين هو نفس الذهول للمغاربه والمنتخب، ما كانش مصدق مصر افوز عليها بالسكور ده. ولو كان الماتش استمر كان هيبقى اكتر. فانا هنا برغم كل الظروف اللي انا بقول اللي انت ممكن تكون عندك حق لان ما تمش دعمك ولا تم الاعداد ولا حاجات زي كده، لكن احملك النسبه الاكبر اللي انت دمرت هؤلاء الشباب، فتحت الجيم بناس بدلاء مش على نفس المستوى، بناس عندها اجهاد رهيب. فالمفروض كنت اعمل خطه تناسب الظروف بتاعتي، اللي انا عندي الباك مطرود الرئيسي، عندي النجوم بتوع الاساس زيزو ما بيلعبش، عندي اللي اسمه احمد اللي كان الوينج احمد عيد ما بيلعبش. بعقليه مين العب بنفس منهجيه المباراه المفتوحه؟ ولذلك احنا شربنا خط نص مفتوح، دفاع مفتوح، ولذلك كانت كل كره بتوصل بجول. فانا احمل ميكالي يعني رغم اللي هو خد الذهبيه في الاولمبياد مع منتخب بلاده البرازيل، لكن انت كان عندك دكه رهيبه، كل اللعيبه بتاعتك موجوده، نيمار موجود، كل ده. لكن انا احملك اللي انت ما قدرتش يعني تقدر الموقف اللي فريقك ناقص، فريقك مش كامل، فريقك مجهد بشكل رهيب، الفريق الثاني لياقته عاليه وسريع، وكنت قفلت، لعبت على الهجمه المرتده، قفلت خطوطي وقربتها، لكن انت فتحتها شوارع، سهلت مأموريه المغاربه، جابوا الفوز الساحق اللي اتسطر عار في تاريخ مصر للمنتخب الاولمبي بسبب سوء تخطيط. الحافظ غير الفاهم، دايما نقول التشخيص الصح نص العلاج. فانت يا ميكالي ما قدرتش تشخص قدرات الناس اللي عندك، ما قدرتش تشخص النواقص الحقيقيه اللي انت مش زي اللي بدات بيها الدوره، ما قدرتش تشخص ان الفريق الثاني مرتاح وانت لعبت مرتين ماتشين ورا بعض اكسترا تايم مع منتخبين تقال باراجواي وفرنسا. فدي انا حملك تحمل كامل في المباراه دي والتشويه الرهيب. لكن بشكل عام حمل كل المسؤولين وخاصه المسؤولين الرياضيين في مصر لابد يكون حسابهم عسير على اللي بيحصل لسمعه مصر. وده اديته الدوري للاهلي لكن بنيته العار لمصر. هل من مستجيب قياده سياسيه تحقق وترضع وتعاقب عقاب شرس لهؤلاء الذين فرطوا في سمعه مصر